وعلى علي واصحابه اما بعد فيا عباد الله ان يومكم هذا يوم سرور لمن صحت نيته في صيامه وقيامه ويوم عفوه واحسان لمن عفا من حفا واحسن من أسم واصلح بين لنا هذا يوم عيد ولكن العيد في حقيقة وانت بالدين هذا يوم الفلاح والنجاة وعيد المغار وعيد المفجار يتجلى الموت قولا على المخلصين بمزيد الانعام يوم إلى اهل الصدق والوفاء والمودة والمحبة ينظر فيه الى من تاب ورقب ربه ربه في السر والعلم ينظر فيه إلى من تغافل عنه يوم الناس، وتنبه لعيونه الحقد والحسد، وتأثر بأدب الإسلام، ليس العيد لمن ككل كلام وسمع ولابس الجديد، إنما العيد لمن خاف يوم الوعيد، فاعتذروا يا أولي الحلم والملا أين من كان معكم في العيد الماضي أفناهم الزمان. والزمان فاعتبروا يا أولي الألباب لا تساهلوا في أداء صدقة الفطر فإنها كفر الصوم والأبدان رواه مسلم عن النبي يا تقبل <applause> يا تيتا <applause> وريا الله خلا نور دي أمدار مو يمتلا خلا مطر يا الله بريا شدا بريا دي دوري الله अल्लाह बिक्का सेया अल्लाह अपना रे भंडाई जगाना रे कुबल बरमां समझ रे अल्लाह ने बाप दवाई ने अल्लाह सिया अल्लाह तलग खाना रे गुनगाना बरमाफुरिया अल्लाह हमने मुर्दा उगया फरतर मुकेश या सिया अल्लाह हमने गुंटा खाना गुनगाना बरमाफुरिया दिव्या याल्लाह बिक्का